السلام عليكم. هاد الحلقة هي الحلقة الثالثة من سلسلة فقه النفس بالدارجة. كيف العادة فراها مأخوذة من مجالس فقه النفس، والرابط ديال المجلس الأصلي غادي تلقاوه في الوصف. والهدف كيف العادة هو أننا نبسطوا الأفكار ديال مجالس فقه النفس، ماشي أننا نكونوا بديل عليها. ودابا خليني نسولك سؤال بسيط: شنو هو أكبر خطر كيهدد الإنسان اليوم؟ يمكن ليك تجاوبني وتقول بزاف ديال الأجوبة، منهم الفقر، الحروب، التكنولوجيا أو الفيروسات. ولكن أخطر خطر كيهدد الإنسان هو أنك تولي عايش في مجتمع أو في واحد الوقت اللي كتعرف فيه بزاف، أو في وقت اللي فيه بزاف ديال المعلومات، ولكن حتى مرجع ما كاين. حنا عايشين اليوم في واحد العالم اللي تبدل بطريقة كبيرة. العالم اللي كان فيه الإنسان كيرجع للأسرة وللدين وللعلماء وللقيم غادي وكيندثر. ولا عالم اليوم مفتوح على بعضه، كل واحد يقدر يهدر، كل واحد يقدر ينشر، وكل واحد يقدر يقنع الآلاف. والمشكل ماشي في هاد الحرية، المشكل هو شكون غادي تثيق في هاد الناس. اليوم تقدر تفتح الهاتف ديالك في الصباح وتلقى واحد تيقول لك بلي هاد الحاجة هي الحقيقة، ومن بعد 5 ديال الدقائق تقدر تلقى واحد آخر طالع ليك وكيقول لك العكس تماما ديال الأول. وبزوج كيهضروا بثقة، وبزوج عندهم متابعين، وبزوج كيبانوا في هضرتهم مقنعين. وهنا كيوقع الإنسان في واحد الحيرة. هذا الواقع هو اللي كيعيش فيه الإنسان المعاصر، عالم كبير مفتوح سريع، ولكن في وسط هذه السرعة الإنسان بدا كيفقد البوصلة ديالو. العالم اللي كنعيشو فيه اليوم كيعطي الإنسان إحساس بأنه مركز كل شيء، بمعنى رغباتك هي القانون، إحساسك هو الحقيقة، اللي عجبك ديرو واللي ما عجبكش خليه. وكأن الإنسان ولا هو اللي كيقرر الخير والشر براسو. ولكن إلا كل واحد دار القانون ديالو بوحدو، شكون غادي يقول لينا شكون هو الصح وشكون هو الغلط؟ وإلا شي واحد قال أنا هاد الشي مناسب ليا، وجيت أنا وقلت ليه لا، بالنسبة ليا حاجة أخرى هي اللي مناسبة، شكون اللي غادي يقدر يفصل بيناتنا؟ وهنا كتبدا الأزمة الحقيقية. هادشي علاش إلا غابت المرجعية كيضيع الإنسان، ماشي حيت ما عندوش معلومات، ولكن حيت ما عندوش ميزان يوزن به هاد المعلومات. اليوم المعلومات والآراء كثيرة، ولكن المرجعية ضعيفة. ولهذا بزاف ديال الناس كيعيشوا التشتت وكيعيشوا تايهين. والإنسان اليوم ولا إنسان اللي سايب، والعالم ولا عالم سائل. شنو المقصود بسائب وسائل؟ الإنسان السائب هو اللي بقى ما عنده حتى أصل، أو ما مرتبط بحتى أصل ثابت. اليوم تلقاه مقتنع بحاجة وغدا تلقاه مقتنع بالعكس ديال ديك الحاجة. اليوم عنده مبدأ وغدا عنده عكس المبدأ. اليوم كيقول لك هاد الحاجة حرام أو لا تجوز، وغدا يقول لك شكون قال لك بلي لا تجوز. ما كاينش ثبات في المواقف ديالو. أما العالم السائل فهو العالم اللي كل شيء قابل فيه للتبدل والتغير. القيم كتبدل، المفاهيم كتبدل، والمعايير كتبدل، حتى الكلمات بنفسها تبدلات المعاني ديالها. ولينا كنلقاو كلمات بحال الحرية كتستعمل في كل شيء، في الزوين وفي الخايب. انا حر ندير اللي بغيت، او كلمة تسامح كذلك ولا حقوق، ولكن كل واحد كيعطيها المعنى المناسب له. وهنا كيوقع اخطر انواع الفوضى، هو فوضى المفاهيم. حيت الا ضاعت المفاهيم غادي يضيع التفكير، ولا ضاع التفكير غادي يضيع الاختيار. اليوم كتشوف كل واحد كيقول هاد الشي عادي، وملي كتسولو علاش ما كيكونش عنده واحد الجواب، غير حيت شاف الناس كاملين كيديروا ديك الحاجة بواحد الشكل اللي متكرر، فولات بالنسبة ليه طبيعية، بحال اللباس وبحال بزاف ديال الحوايج. وهنا خاص الإنسان ينتبه، حيت كثرة التكرار ما كتخليش الباطل يولي حق، وما كتخليش الخطأ يولي صواب. ولهذا خاص الإنسان ديما يسول راسو: هاد الفكرة اللي اقتنعت بها واش وصلت ليها بعد التفكير، ولا غير حيت عشت وسطها بزاف حتى ولفتها؟ واش كثرت ما شفتها في الريلات وكل شي هضر عليها إذا صحيحة؟ ودابا وصلنا لواحد السؤال اللي مهم بزاف: إلا كانت المفاهيم كتبدل وكيبان ليا الباطل حق والحق باطل، شكون اللي كيدير هاد الخدمة؟ الجواب بكل بساطة هو الإعلام. وملي كنقولوا الإعلام ما كنقصدوش غير الأخبار،
فهذا تعريف قديم للإعلام. الإعلام اليوم ولا أوسع من هذا الشيء بزاف. الإعلام هو الفيلم اللي كتفرج فيه، هو المسلسل اللي متبعه، هو الأغنية اللي عزيزة عليك، هو الإشهار اللي كيدوز ليك، هو الفيديو اللي خرج ليك بلا ما تقلب عليه، وهو المنشور اللي كيبان ليك في السوشيال ميديا، هو الكوميديا، وهو حتى المؤثر اللي انت أحد المتتبعين ديالو. بمعنى راه الإعلام اليوم ما بقاش غير كينقل لك الواقع ولا كيصنع الواقع، ما بقاش كيوصف لك فقط المجتمع، ولا كيعلم المجتمع كيفاش يفكر، وكيعلمك أنت أيضا كيفاش توصف المجتمع وكيفاش تحكم على الأمور، وحتى شنو خاصك تحب وشنو خاصك تكره. ودابا تخيل معايا إلا بديتي كتشوف واحد المسلسل، في الحلقة الأولى كيبان لك واحد السلوك اللي غريب، واللي غريب على أي واحد عنده العقل. مثلا غتبان لك بنت كتكمي، في الأول كتقول هادشي ماشي طبيعي، ولكن كتكمل الحلقة الثانية الثالثة العاشرة، فجأة كتلقى راسك ولفتي هاد السلوك. يمكن مازال ما تقبلتيش، ولكن على الأقل ما بقاش كيصدمك. وهنا كاينة وحدة من أخطر الحيل ديال الإعلام، أنه ما كيجيش يقول لك بدل أفكارك، لا، كيخليك غير تشوف، وشوفة مرشوفة مرشوفة حتى كيولي الشيء عندك عادي. ولهذا خاص الإنسان يكون واعي بالأمور اللي كيتفرج فيها، والأمور اللي كتعرض لها الحواس ديالو، ويكون واعي بأن كثرة التعرض للفكرة ماشي دليل أنها صحيحة. إلا كل شيء كان كيتعرض لواحد الفكرة وكل شيء كيعرض الفكرة، ماشي بالضروري تقدر تكون صحيحة. الإعلام عارف مزيان أن الإنسان كيتأثر بالصورة، ولهذا كتلقى بزاف ديال القنوات الإعلامية كيركزوا على الفيديو والصورة والمؤثرات الصوتية وكذلك البصرية، حيث تأثير الصورة أكثر من الكلام. علاش؟ حيث الصورة كتوصل للقلب بسرعة، كتضحكك، كتبكيك، كتخوفك، وكتخليك ترتبط بالشخصيات، ومن بعد بلا ما تحس كتبدا تاخد منهم الأفكار ديالهم. مثلا يمكن مسلسل كامل يبني لك صورة على أن الإنسان الصالح، الإنسان السوي، إنسان معقد، وأن الإنسان المنحرف هو الإنسان اللطيف المرح الحر واللي متقبل في المجتمع. هاد الفكرة هذه اللي قلت لك ما قالهاش لك الإعلام مباشرة، أو ما قالهاش لك المسلسل مباشرة، ولكن خلاك تعيشها في حلقات كثيرة. وهنا كتدخل الفكرة لقلبك بلا ما تناقشها. ونفس الشيء مع الإشهارات. الإشهار ما كيبيعلكش المنتوج فقط، كيبيع لك نمط الحياة. كيقول لك بطريقة غير مباشرة إلا شريتي هذا المنتوج غادي تولي سعيد، غادي تولي محبوب، غادي تولي ناجح، وكأن السعادة كاملة مرتبطة بالاستهلاك. وخليني نسولك سؤال، واش عمرك سولتي راسك علاش إشهار السيارات كيديروا حداه بنت زوينة وضاحكة؟ هاد الصورة كتخليك الداخل ديالك تربط أن مراتك ولا البنات غيزيدوا يميلوا ليك إلا كانت عندك هاد السيارة. وهنا خاص الإنسان يسول راسو، واش أنا اللي كنختار ولا كاين اللي كيختار بلاصتي؟ واش هاد الرغبة خرجت من داخلي ولا زرعها فيا الإعلام وأنا ما حسيتش؟ حيت بزاف ديال المنتوجات كتلقى راسك شريتيهم غير حيت شفتي فلان ولا فلانة عندهم داك المنتج في شي فيديو أو في شي بوست، ولكن انت عمرك فكرتي أصلا في داك المنتج. ومن أخطر الحوايج كذلك أن الإعلام كيقدر يكرر نفس الفكرة آلاف المرات، واليوم الإنسان كيصدق بزاف ديال الحوايج غير حيت سمعها بزاف ديال المرات، ماشي حيت بحث فيها ولا تأكد منها ولا فكر فيها، ولكن فقط حيت تعاودت ليه بزاف ديال المرات. وهنا خاص نكونوا على حذر، حيت العقل البشري مع كثرة التكرار وكثرة المعاودة كيولي يولف الفكرة واخا تكون فكرة اللي ضارة، ومن بعد كيولي يعتبرها حاجة طبيعية. وهذا ماشي دليل على أن أي حاجة ولفناها حاجة صحيحة. ولهذا خاص الإنسان ما يخليش الإعلام هو اللي يربيه، ولا هو اللي يحدد ليه المبادئ ديالو، ولا هو اللي يصنع ليه القيم ديالو. حيت إلا خلاه يدير هاد الخدمة غادي يلقى راسو كل نهار عنده رأي جديد ومبدأ جديد. هاد النهار الإعلام قال لك الشخص الفلاني زوين، ها انت زوين. قال لك هاد الشخص خايب، كتقلب عاوتاني تقول خايب. وكل نهار كيعطيك قناعة جديدة، ماشي لأنه اقتنع، وماشي لأنك اقتنعتي بأن داك الشخص زوين ولا خايب، فقط لأنك تأثرتي. ودابا يمكن يجي شي واحد ويقول واخا فهمنا أن الإعلام كيأثر فينا،
ولكن شنو الحل؟ واش نسدو التلفازة ونحيدو الانترنت ونحيدو التليفونات ونعتزلو الناس؟ الجواب هو لا. المشكل ماشي في وجود الإعلام، المشكل هو ملي الإعلام كيولي هو المصدر الوحيد اللي كيصنع لك الأفكار ديالك. إلا خليتي غير الشاشة هي اللي تعلمك، غير البوستات هي اللي تفقهك، غادي تولي كتفكر كيف بغاتك الشاشة تفكر، وغادي تولي كتشوف العالم من الزاوية اللي رسموها لك. أما إلا كان عندك واحد الرصيد معرفي ومرجعية ثابتة وثقافة قوية، غادي تولي كتشوف، ولكن ماشي أي حاجة كتأثر فيك بسهولة. أو الإنسان اللي ما كيقراش كيبقى ساهل يتقاد، ساهل أننا نلعبوا بأي واحد ما كيقراش وأي واحد ما عندوش واحد الوعي اللي مزيان. اليوم يقدروا يقنعوه بفكرة وغدا يقنعوه بالعكس ديالها، حيت ما عندوش واحد الأساس اللي يرجع ليه. أما اللي كيقرا واللي عنده واحد مرجعية ثابتة كيولي عنده واحد الميزان اللي كيقدر يوزن به الأفكار، ما كيتقبلش أي كلام تقال حتى كيوزنو. والمشكل اليوم أن بزاف ديال الناس كيحسبوا راسهم مثقفين. علاش؟ حيت كيتفرجوا بزاف وتفرجوا في بزاف د الفيديوهات اللي شرحت لهم شي فكرة، ولكن التفرج ماشي هو القراءة، ومشاهدة المقاطع أو الريلات ماشي هي طلب العلم، والتنقل بين المنشورات ماشي هو بناء الثقافة. وواخا يكون داك المنشور مكتوب فراه هاديك ماشي حاجة صلبة اللي تقدر تبني بها ثقافة أو معرفة لراسنا. حيت القراءة على عكس هادشي كامل، القراءة فيها مجهود، كتخليك توقف، تفكر، ترجع، تعاود وتناقش. أما المحتوى السريع كيخليك غير تستهلك، ومن بعد 5 دقائق كتنسى اش شفتي أصلا. ولهذا ولا عندنا واحد المشكل اللي كبير، ولينا كنفضلوا كلشي يكون ساهل، الفاست فود، كلشي يكون مختصر، كلشي يكون في دقيقة، كتاب كامل كيجينا ثقيل. اما ساعه كامله ديال التصفح بلا هدف وندوزو في الريلات كدوز بلا ما نحسو. وهنا خص الانسان يسول راسو سؤال عميق: علاش نقدر نجلس ساعه كندوز في التليفون، ولكن 20 دقيقه او 10 دقائق مع كتاب فيه اجوبه على اسئله كتهمني كنحسهم تقال؟ حيت المشكل ماشي في الكتاب، المشكل في ان النفس والعقل ديالنا ولفناه السرعه، ولفناه الصور، ولفناه التغيير في 2 ثواني. حتى القراءه بحد ذاتها ولاو بعض الناس باغيينها بلا ما يبذلوا فيها واحد المجهود. كيبغي كتاب يكون عامر بالصور، بالالوان، بالعناوين الكبيره، وكل صفحه فيها سطر ولا 2. اما ملي كيلقى كتاب خاصو تركيز كيقول هادشي صعيب. وهذا مؤشر على أن النفس ولات ما كتقدرش تصبر على المعرفة العميقة، بغات غير المعلومة اللي خفيفة واللي كتدوز وتمشي. ولكن هذا النوع من المعرفة ما كيبنيش الإنسان، بل يقدر يساهم في هدم الإنسان، حيت ما كتكونش معرفة لراسنا. الإنسان خاصو يرجع يدرب راسو على الجلوس مع الكتاب، على الصبر والتركيز، على إعادة القراءة، بحيث هاد الطريقة هي اللي كتبني العقل وكتولي عندك مناعة فكرية. ماشي أي فكرة تدخل لعقلك، وماشي أي موضة فكرية كتجرك. إذن نفهمو من هادشي أن القراءة ماشي ترف وماشي هواية فقط. القراءة واحد الوسيلة باش تحافظ على استقلالية التفكير ديالك، باش يبقى عقل ديالك ماشي كيصنعوه غيرك، وماشي عقل اللي صنعوه ليك او تدخلوا ليك فيه ناس اخرين. ودابا كاين واحد السؤال اللي خاص كل واحد يسولو لراسو: شنو هي اخر مره جلستي مع راسك بلا تليفون، بلا موسيقى، بلا يوتيوب، بلا اي ضجيج؟ شحال هادي ياك؟ يمكن غادي تلقى الجواب صعيب. عرفتي علاش؟ حيت ولينا خايفين من السكات، والسكات هو فين كتبان لنا الافكار ديالنا، هو صوت النفس. في فقه النفس الصمت كيتسمى صوت النفس. يعني ملي كيسكت العالم اللي برا كتسمع العالم اللي داخلك، كتبدا تسمع الاسئله اللي كنتي هارب منها، كتبدا تكتشف شنو كيوقع في قلبك. واش انت عندك طمأنينة ولا عندك خوف؟ واش عندك رضا ولا عندك فراغ؟ هادشي كامل ما كيبانش وسط الضجيج. والمشكل ان الضجيج اليوم ما بقاش غير في الشارع، الضجيج كاين في الجيوب ديالنا. داك التليفون اللي في الجيب ديال كل واحد يقدر يخليه من الصباح حتى الليل، وانت ما عاطيش لنفسك حتى 5 دقائق ديال السكات. وهذا الشيء
كيخلّي الإنسان ديما يبقى هارب من مواجهة النفس ديالو. ودابا خلّيني نطلب منّك طلب بسيط. في هذا المجلس هذا تطلب من الحضور أنهم يديروا هذا التمرين البسيط، أنهم يجربوا يسمعوا القرآن بصوت مقرئ اللي عزيز عليهم، ولكن من بعد يسكتوا هذاك القارئ وياخذوا المصحف ويقراو بوحدهم وبهدوء وبتمهل نفس البلاصه اللي قرا منها القارئ. هنا غادي تكتشف فرق كبير، حيت ملي كتسمع مرات كتكون مستمتع بالصوت، أما ملي كتقرا بنفسك ما كيبقاش بينك وبين كلام الله حتى واحد. كل كلمة كتوقف عندها، كل آية كتخاطبك مباشرة. وهذا الشيء كيجرنا لواحد القضية مهمة بزاف. واش العلاقة ديالتنا مع القرآن هي علاقة مع كلام الله، ولا علاقة مع الأصوات الجميلة اللي كتقرا كلام الله؟ حيت ممكن يعجبنا قارئ معين وهذا أمر زوين، ولكن خصنا ننتبهوا وما يوليش تعلقنا بالصوت ديال القارئ أكثر من التعلق ديالنا بكلام الله. وكاين واحد التنبيه مهم بزاف، ويمكن بزاف ديال الناس كيطيحوا فيه وبلا ما كيحسوا، هو أننا مرات كنربطوا التدين ديالنا بالأشخاص. مثلا إلا شفنا شي واحد كيهضر مزيان كنبداو نقدسوه، وإلا غلط كيوقع عندنا واحد الإحباط وما كنتقبلوش الغلط ديالو. هنا كاين واحد الخطأ اللي معرفي، حيت خصنا نفرقوا ما بين جوج حوايج، بين الحق وبين اللي كيبلغ لينا الحق. الدين في حد ذاته كامل، أما البشر أي نوع د البشر فراه معرض أنه يدير الخطأ. يمكن الإنسان يقول كلام صحيح اليوم ويغلط غدا، يمكن يصيب في باب ويخطئ في باب آخر. وهذا ما كيخليناش أننا أولا ما كيمنعناش أننا نستافدوا من الحق اللي عنده وما نقدسوش ونخليو الخايب اللي عنده. حيت الا ربطتي الايمان ديالك بشخص غادي يجي واحد النهار غادي يقدر يطيح الشخص ويهتز معاه الايمان ديالك. اما الا ربطتي الايمان ديالك بالله بالحق غادي يبقى ثابت مهما تبدلوا الناس. ولهذا خاص الانسان يبقى ديما عنده ميزان، يسمع ويتعلم ويستافد، ولكن ديما يسول واش هذا الكلام موافق للحق، ماشي شكون اللي قالو، ماشي الاشخاص وماشي اي واحد اخر، ولكن الحق ثم الحق ثم الحق. الا كان الحق او ذاك الكلام حق ما كيهمنيش شكون قالو. والانسان كل ما كان قريب من الحق كل ما كان اكثر تواضعا، وكل ما عرف ان العصمه ماشي للبشر. العالم اليوم غادي وكيحول الافكار ديالك، غادي وكيصنع لك افكار كيف ما بغا هو، والاعلام غادي وكيحاول يوجهك، والضجيج غادي وكيحاول يمنعك تسمع النفس ديالك. ولكن في الاخير المسؤوليه ما عمرها غتبعد عليك، المسؤوليه مسؤوليتك انت ولا انت.